في هذه الغرفة في الدوير في الجنوب رحلة وجع دامت 8 أشهر عاشتها عاملة إثيوبية حامل وضعت مولودتها وفارقتها الحياة. وصلت لومبيبو البالغة 26 عاما إلى بيروت في 25 من كانون الأول الماضي آتية من أديس أبابا للعمل في منزل المعلم الثمانيني يوسف رمال، وذلك عبر مكتب عاملات منزليات يملكه علي حطيط. يوسف وزوجته يصفان العاملة بالهادئة وأنه لم يصدر منها أي سوء طيلة إقامتها معهما. زاد وزنها مع مرور الوقت، وكانت الزوجة تعيد السبب إلى أن لومبيبو تفرط في تناول الطعام، إلى أن أجري لها فحص طبي ليتضح أنها حامل وبات موعد ولادتها قريبا. وبعدما علمت العائلة بحملها تواصلت مع صاحب المكتب ليحجز لها تذكرة سفر، ولكن بعد أيام استدعى وضعها نقلها إلى مستشفى النبطية. بعد 4 أيام قاعدة بأوضتها إلا صارت تحكي معها عوارض وإلى آخره. فاتت الحاجة اللي عندها شو بك ما بتحكيش يعني ما تعلمش العربي. استدعينا الدكتور طارق ابني، شايفها كانت عم دم عم شو اسمه بيروح بيجيب الصليب الأحمر وبياخدها على المستشفى. توفيت مولودتها بعد ساعتين من تاريخ الولادة متأثرة بتشوهات خلقية. تركت الأم الإثيوبية ابنتها في براد المستشفى وعادت إلى المنزل. هلا هي اجت على البيت معصب يعني ما عاش فيها يمكن ابدا شو طرق معها. النيرو صاحب المكتب هذه شغلتك انت جبتها حامل تعال خذي. هلا ولدت وصار اللي صار وهلا بعدها بيرمي خلقتها ومش عم جيب لي وحده تشتغلي بالبيت يعني ما عاش يعني هي بس بدهم يخدمها صار هلا. وبعدما اصطحبها علي حطيط صاحب المكتب إلى منزله وجدت في اليوم التالي جثة هامدة في مسبح منزله. هنا طرحت تساؤلات عدة، خصوصا وأن مدير مستشفى النبطي الحكومي لم يعلم بأن مولودا من أم إثيوبية توفي في المستشفى، ولم تبلغ الجهات المعنية إلا بعد وفاة العاملة. لما لم يخبر الطبيب الإدارة؟ ولما لم يكن لأحد علم بوفاة الطفلة؟ فهل كان هنالك تواطؤ ما للتعتيم على القضية؟ أسئلة ظننا أنه يمكن العثور على أجوبة عليها عند حطيط، ولكن عندما تواصلنا معه تهرب بنبرة عالية من لقائنا. التلفزيون الجديد مأجور، ما بعطي تصريح لكم، أنا بدي الرد ولا بدي أعطي تصريح لحدا. تقول العائلة إن لومبيبو رافقت حطيط بملء إرادتها. لا لما أخذها اجى بعمل لك أخذها بطريقة رايقة ولا بين عليه بوادر الهجوم عليها؟ لا أخذها جابت هي الأثيوبية اللي بتفهم بلغتها وبتفهم عربي بنفس الوقت. أن حتى قال لي يلا اطلعي طلعت هي يعني هو كان رايق صاحب المكتب. طلعت. في حوزتنا مشاهد تؤكد العكس. تظهر الأم الثكلى في وضع يرثى له رافضة الصعود في السيارة. ظاهر في الأستاذ علي هذا الفيديو. شهود عيان يشددون على أن العاملة كانت تتعرض للضرب بعدما فضح حملها. لم يعرف إن كان الحمل قد تم في لبنان أو في إثيوبيا، والDNA تقطع الشك باليقين. نحن بنطالب بفحص للDNA لهذا الجنين. 2 نحن عندنا معلومات وبنطلب هون من القوى الأمنية والنيابة العامة التحرك والتوسع بالتحقيق بمحيط المنازل للي كانوا يسمعوا الصريخ والضرب واللي كان يصير. ونحن عندنا معلومات كمان انه حتى صاحب المكتب كان اوقات يطلع على بيت الجماعة وتنضرب بالعصاية. مصادر أمنية تؤكد أن كاميرات المراقبة أزالتها زوجة علي حطيط بمعرفته لمحاولة إخفاء أن لومبيبو باتت ليلتها في منزله. ماذا كانت تخبئ الكاميرات؟ وماذا أخفى حطيط وزوجته عن الأجهزة الأمنية والقضائية؟ حتى تقرير الطبيب الشرعي لم يصدر بعد، ومصادر من السفارة الإثيوبية تشير إلى أن البرقية الأولية التي تسلمتها السفارة من الدرك اقتصرت على أن عاملة إثيوبية قضت غرقا في مسبح خاص من دون معلومات إضافية تتعلق مثلا بحملها ووفاة طفلتها. لغز وفاة العاملة الإثيوبية وطفلتها مفتوح على الكثير من التساؤلات حول قضية تتكرر مع كل حادث شبيه. هل انتحرت لومبيبو أم لا؟